كان عندك الفم ديال الجعده، اقسم بالله العلي العظيم تنقدر نقول لك، ولكن بغات تفلى علينا شويه. عرفتي لا طاح لي واحد الصاك. 145 درهم، 20 درهم. اخويا كنت كندير الاثمنه، باقي ما كملتش، ورغم ذلك عرفت تفكرتكم. الروز بالدجاج سميتو 2023، دار فيه تقريبا واحد 20 درهم ديال الدجاج، تقريبا 20 درهم. الخضرة ديالو غتكون واحد 10 دراهم، زيت العود، الثومة، الروز كذلك. صراحة نديرو ليه 60 درهم. الروز 2023 مع شلاضة 65 درهم. شحال؟ 60، 65 درهم. كبسة بقات لي على الكبسة والمبخر في ساعة. قربت نسالي ان شاء الله باذن الله. بديت بالعصيرات ياك ولا بديت بالمبخر؟ هو الاول حطيته 115 درهم. كي جاكم هاد المبخر هذا بحال ما هكا بالطريقة هادي؟ الكبسة هادي 115، المبخر 115. 28 درهم. نصف لتر 28 درهم. نصف لتر 28 درهم، 28 درهم. 28 درهم. عصير للتشين 20 درهم. واخا خويا، حتى الغدا ان شاء الله. كون كان عندك، نقول لك، كون كان عندك الفم ديال الجعده، اقسم بالله العلي العظيم تنقدر نقول لك، ولكن بغات تفلى علينا شويه، بغات تدينا، وانا حسيت بك من خلال الهضرة ديالك الفم ديال الجعده ما عندكش الفم ديال العصائر، يعني عندك الفم ديال التفليه وديال التفلى على الناس. صافي وصافي هادشي. لا لا، حتى الكحبه عندك دارك صدرك، وسير دير السيروم دارك صدرك. يلا تهلا في راسك، ولا اله الا الله محمد رسول الله. بغى يضحك بجد، وكان يتفرق عليه صدره. السلطة سميتها 1977، 49 درهم. السلطة 2007، 45 درهم. 2009، السلطة 2009، 45 درهم. السلطة دي سميتها 2012، 2012، 40 درهم. salade marocaine. يقول لك عندك الفم ديال طاكوس باللحم، ال salade ديالو، شفتو اللحم كيدير 70 درهم. ديك الشلاضه اللي معاه بحال ما هكاك، الشلاضه اللي معاه، la sauce ديال الحار، la sauce mayonnaise. طاكوس بالدجاج 50 درهم بهذيك الشلاضه اللي معاه ب la sauce ديالو الحار والمسائل. les tacos ديالي ما فيهمش الفريت، فيهم الدجاج، عامرين بالدجاج ديالنا. 65 درهم. الروز بالدجاج عادي. طبعا شتيه باللحم، شوف اللحم كي داير. شتي الفرماج ديال 145 درهم، ماشي الموزاريلا. المهم اثمنه درناها، خاصني نمشي. اول حاجة غادي نديرها هو l'emporter. خاصني الروز ديالنا spécial هو اللي غادي نجيب غدا، اللي باقي ليا صافي باش نبدا الروز. L'emporter ديال شلاضه شلاضه كبيره، فورشيطات عندنا.